السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو ديال هذا النهار بخير وعلى خير، فرحانين ومرتاحين يا ربي. اش كتعاودوا الغزالات ديالي؟ اموركم مزيانه؟ واحد الفيديو مختلف على الروتينات العاديه. المهم غادي تشوفوني بديت لكم اختي بالحلوه بالكاب كيك. هنا عندي البنات التحضيرات، ان شاء الله غادي نسافر، غادي نشارك معكم اجواء ديال اول نهار ديال السفر، تحضيرات، الحوايج، التوجاد. قلت ما غنمشيش بيدي خاوية حتى لاخر لحظة. صراحة كنت باغا ندي ما اكثر، ولكن ما عنديش البنات حتى داك الوقت انك كتجلسي تصاوبي الحلوة. والله العظيم الا اليوم حبست، اليوم اللي صورت معكم في هذا الفيديو حبست الخدمة مع الثلاثة، ما عاودتش خدمت الخدمة ديال العشية نهائيا، باش نصاوب ديك الحلوة، باش نخرج نتقدى داكشي اللي باقي خاصني، باش نكمل التوجاد. يعني لا غد لي غنسافروا مع 6 الصباح، راه غادي نخلي لكم يعني في هذا الفيديو ان شاء الله كلشي مهم من اللي بدينا كنوجدوا هكا، وغادي تشوفوا كلشي. داكشي علاش البنات ما كفانيش الوقت، قلت غادي ندير غير شكيل. درت شكل واحد هكا قسمته على جوج، درت واحد ديال الشهده والاخر درت ديال السكر glacé، ودرت الكاب كيك البنات. هادشي اللي درت، يعني هادشي اللي طلقني الوقت انني نديرو، ديتهم معايا هكا غير لامي. احنا دابا البنات اليوم راه غاديين عند موت ماما اللي هي امي. خديت البنات، انا كنوريكم خرجت بعدا، خديت هاد ال papier هذا، هاد كنينكس، خديت هاد la trousse هادي جمعت فيها الماكياج ديالي وال bagage. كنوريكم هنا راه خديت شحال من هادشي، هاد التخريبيقات هادو ديال الشعر النعمة. المهم واخده بزاف ديال الحوايج، ما شاركتش معكم كلشي. خديت صنداله ديال الميكا ليا، المهم خديت كاع داكشي اللي كان باقي ناقص، ما عقلت الصراحة شنو اخر. كنوريكم هنا هاد الفراوله هادي البنات صدقات زوينة والله العظيم، عرفتي منها كترطب ومنها كتعطي واحد اللوين زوين. صافي هنا البنات راكم شفتوا في الاول كنت جبت الشنطة باقي فيها الحوايج ديال البرد اللي كنت عازلاهم باش ما يتكرفسوش ليا، كنت دايراهم تما. خويت البنات دوك الحويجات حطيتهم في هكا في البيت، وهنايا بديت كننظم الحوايج ديالنا اللي غنديو معانا. جبت البنات حتى معايا الباكيط، هذاك الكومير ديال ويلي صافي ما ديوش عليه، ديال البطبوط ديال بانين يا البنات، عرفتو ديال الساندويتش، جبت منه 10. قلت غادا نصاوب لهم هكا ساندويتش، حيت حنا البنات راه عندنا الطريق طويلة. هنايا البنات راه شي 5 ديال الصباح فاش خرجنا، ولا من 5:30. ان شاء الله غادي نشدو الكار. هانتوما كتشوفوا الدنيا خاوية وباقا الظلمة، حيت الكار البنات كيدوز مع 6، يعني خرجنا مع ديك 5:30، يلاه نجيبوها هي هذيك في المحطة. صافي هادشي اللي كاين، جبنا الحويجات. هنا كانت خارجه، شاركت معكم غير لقطات داكشي اللي قديت عليه نصورو الصراحة. المهم ان شاء الله الفيديوهات اللي جاية غادي يكونوا زوينين، غادي يعجبوكم. وكنتمنى البنات ما تنساونيش من التفاعل ديالكم، كنتمنى تعاونوني هكا يرجع التفاعل في القناة كيف كان، غير بلايكاتكم كومونتيراتكم، واكيد ال partage علاش لا. ايوا اختكم هنايا شدينا الطريق، الله يوصلنا اختي على خير. شدينا الطريق، غادا نمشيو البنات، ما قلتش لكم باقيلا فين غاديين. غادا نمشيو البنات لبني ملال، غادا نمشي لبزو ان شاء الله بحول الله. غادا قلت لكم عند موت ماما اللي هي امي، غادي نمشي تما ندوزو هكا واحد الايام، نبدلو اختي الجو شوية. هنا في كل محطة قلت لكم ديت داك كنبدا لكم حاجة وكنسى. خديت داك الكومير الصغير ديال الساندويتش، عمرتو ليهم البنات، عمرتو على الفرماج لانشون كل حاجة شنو كل واحد شنو درت فيه. المهم هكاك عاونا به في الطريق. الطريق طويلة كيف قلت لكم، يعني راه من 6 الصباح ل10 وشي حاجة وقيله عاد دخلنا لبني ملال. ومن بني ملال عاوتاني كنشدو اما طاكسي اما الكار. حنا شدينا الكار، يعني هبطنا من كار وشدينا كار نيشان في المحطة نيت ديال بني ملال. بغيتي تشدي طاكسي كتشدي طاكسي، كتخرجي من المحطة ديال الكيران وكتدوري لبلاصه الطاكسيات. غير حنا باش نختصروا هبطنا من تما من الكار نيشان. صافي البنات، وهنايا راه غادي نشارك معكم الدخلة ديال بني ملال. غير سبحان الله، غير كتبداي تقربي لبني ملال كتدخلي كيبقاو يبانوا لك الجبال. غادي نشد معكم هنايا ان شاء الله غادي يبان لكم، كيبقاو يبانوا لك سبحان الله هذوك الجبال ديال بني ملال، كيبداو يبانوا مع حد كي كتقربي تدخلي ليها وهما كيبانوا سبحان الله العظيم. ايوا البنات قولوا لي نتوما منين اصلكم، منين بلادكم اختي؟ قولوا لي كل وحده تخلي لي في les commentaires، نعرف واش عندي شي وحده هكا من هاد الجوايه ديالنا ولا لا، شي شلحه. واش كاينين معايا الشلحات ولا لا؟ ايوا البنات، الله يحفظ لكم حتى نتوما والديكم وعائلاتكم. صراحة الله يخطي علينا احباب، مشينا فوجنا شوية، بدلنا الجو. الصراحة النفسية كانت محتاجه هاد السفر، والله ما نكذب عليكم. لا انا لا راجلي لا بنتي لا مشى معايا خويا حتى هو، كنا محتاجين الصراحه، كنا محتاجين اننا نخرجوا. ايوا الحمد لله البنات، المهم خرجنا. هنا راه كنا قربنا كيف قلت لكم ندخلوا لبني ملال، يعني ما بقى والو، صافي وصلنا تقريبا، وصلنا حتى وصلنا عاد عاودنا كلينا تما في المحطه. واخا راكم عارفين الماكلة ديال ما كاينش شي حاجة اللي غتاكلي لي شي حاجة اللي زوينة نيت وتعرفي شنو كتاكلي، يعني غير كتقضي وصافي. هذاك الشيء علاش حاولت انني ندي معايا، راه داكشي اللي ديت ديال الحلوة وداكشي كامل راه تقريبا درت منه ال double، النص ديتو النص تكال في الطريق. هكا باش كنعاونوا شوية في الطريق، راكم عارفين يعني كيبقى غير الماء والمناضه ولا العصير كيشريوه، تنشريوه هكا فيما وصلنا كياخذوا داكشي اللي بغاو. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. طريق طويلة تبارك الله، يعني غاده وتاكلي وغاده وتنعسي وتفيقي، تنعسي وتفيقي ويلا يلا توصلي. ايوا الحمد لله البنات. ولكن شوفوا والله العظيم الا قلت لكم النفسية كانت محتاجه هاد السفرية هذه. واخا طريق طويلة، واخا الكار، واخا ما عندناش الطوموبيل ديالنا اللي غتمشي توصلي توقفي ترتاحي ولا هكا، ولكن الحمد لله يعني بنادم بدل. راه كانت راه تبارك الله راه شحال من ساعة ديال الطريق. راه البنات دخلنا للدار حتى اش نقول لكم، تقريبا راه قريبه الجوج ديال النهار، والله العظيم الا قريبه الجوج البنات عاد دخلنا. يعني كاينه الطريق راه من 6 الصباح وانت خارجه كتوصلي chaos technique. عندكش العظم، الجهد اللي وقف ما كيبقاش عندنا. ولكن ارتاحينا في هذاك النهار، نعسنا، وصلنا بعدا غير لقينا امي مسكينه دايرة لينا طويجين، كلينا. ماش نقول لكم الطاجين ديال امي شحال وانا غاده مشهياه، عرفتي كان واخا نقدر ناكلو تما، ناكلو في الغدا وناكلو في العشاء وما نقنعش منه، ما نكذبش عليكم. واحد البنه وكناكل في الطواجن حتى كنعيا وماشي بحاله. وتقولوا يا البنات والله العظيم تقدروا تضحكوا عليا، ولكن راه والله القسم اللي كنقول لكم داكشي اللي في خاطري. سبحان الله العظيم واحد البنه واخا ناكل حتى نعيا ماشي بحال الطاجين ديال امي، كنقول لها دائما. ايوا صافي البنات، هنا ركبنا في الكار الثاني كيف ما شفتوا، هنا كان يلا كيعمر البليصات صافي. وهنا راكنا وصلنا. ان شاء الله غادي ندير لكم البنات جولة في الدار ديال امي، نشد معكم الاجواء، داكشي زوين. هاد النهار هذا البنات كانت عاشوره، جينا معاهم هكا ناشطين. غادي نخليكم هكا مع العيالات كيشطحوا. صافي الغزالات ديالي، هنا غنكون ساليت معكم الفيديو ديال هذا النهار. قلت لكم ختمناها اختي بعشوره، بالفاكهه، بالعيالات هكا تجمعوا. ان شاء الله نتلاقى معكم فيديوهات جاية ونكمل معكم ان شاء الله.